إلى الأمس القريب كانت هذه الأراضي في مدينة قها المصرية خضراء نضرة، لكن المد العمراني والبناء غير القانوني غيرا المشهد هنا. فاليوم أضحت المزارع النضرة أثرا بعد عين، واستبدلتها كتل إسمنتية عشوائية غاب معها كل ما كان ينبت بالحياة. تمرد يبرره المخالفون بحاجتهم لجدران تأويهم لا يسعفهم ضيق ذات اليد على بنائها في غير أراضيهم. لما قامت الثوره الخلق كلها قامت مع الثوره، ربنا فرج على الخلق كلها بنت. واللي بيبني في ارضه، مش بيبني في ارض غريبه، مش بنبني في ارض الدوله، يعني كل واحد بيبني في ملكه بيقعد. ولأنه حين يغيب الأمن تعم الفوضى لزاما كما يقال. بلغ الجور على أراضي مصر الزراعية ذروته في السنوات الثلاث الماضية حسب أرقام رسمية، فحركات مصر الشعبية أدخلت البلاد في فوضى عارمة غاب معها القانون والرقابة. فوضى تحولت معها أراضي مصر الخصبة، حيث تاريخ الزراعة قديم قدم الإنسان فيها إلى أراضي بور. لكن الحكومة المصرية حددت اهتمامها بهذا الأمر وتعهدت بعدم غض الطرف عن أي تجاوز للقانون. فالدولة ترى في الأمر إفسادا لتوازن أحد أهم مداخل البلاد. بد يبقى في إجراء رادع للعملية دي، بمعنى إن ساعتك نغلظ العقوبة على البنى على الأرض الزراعية. نقوم نحد من الظاهرة دي، لأن ساعتك دلوقتي تجار الأراضي ابتدوا يشتروا الأراضي ويعملوا نظام سماسرة ويسوقوا الأرض بأعلى أسعار. لكن خبراء يقولون إن إزالة المباني المخالفة لن يحل مشكلة تراجع الرقعة الزراعية سريعا، حيث أن الأرض تفقد خصوبتها خلال عملية إعدادها للبناء على نحو يجعل إعادة استصلاحها أمرا بالغ الصعوبة، ما يعني أن أمن هذا البلد الغذائي الذي يرتبط بزراعتها في خطر حقيقي.